تعال اللحق لي، الرجال راح ينهزم، اخر ظهور اليه احتمال بعد شهر وبعد ما نلقاه. لو جوجو شلع الاحذية، لو بولي شو مسوي؟ تعالوا شوفوا بولي لقيته شو مسوي، خامل صخمت يا جوجو على هالعمله. عشان جيت للبيت ولقيت الجريمة يا المعذربات يا الحبايب، وانصدمت صدمة ما مصدومة بالمصادم. وكان اغلى شي عند جوزيف فد وبولي مخربيالي، وشلون ما ادري. تعال نشوف المصيبة، تعال. ولكم يا الحبايب يا الحبايب، باع شو مسوين. ولكم جيت لقيت الجيتار هيجي، وهو ذا ما يعزف على الجيتار شي خلصنا اليوم. الفنان اللي بداخله وين يروح؟ ولكم باعوا باعوا، هاي شنو هالاوتار، ايش صاير بيه؟ بلي واعذرني يا عمي موش حيلي الاول، اعذرني يا عمي موش حيلي الاولي. حو حو يماي، هاي شنو هاي؟ What this؟ بولي راح راح راح، بولي تعال تعال هنا تعال، ماكو داعي تسوي هالحركات، انت ما تخوف شبيك بيك حبيبي. دا اشاقه وياك، دا اقول لك شو تريد، شاي، قهوه؟ لا ابد اريد منك شيء ابدا ابدا. شوف ايدي شلون ترجف، بالقران ايدي ترجف، والله والله ايدي ترجف بعد يما.